لا يهمك إن رآك الناس بجناح بعوضة وأنت عند الله عزيز. لا يهمك إن رآك الناس ضعيفا، والله هو سندك وظهرك. إن من يتكئ على الله لا يضره أحد، فالله سبحانه من يجعله دائما سنده ويتكئ عليه لا يكسر. فلا ضير إن رآك الناس مهمشا بلا قيمة، منبوذا، مطروحا، مسموما، أي شيء، ويراك الله عزيز، تسقط من عين الناس وتعلو في عين الله. من أولى عندك، عين الله أم عين الناس؟ من أولى أن يرفع الناس ذكرك في مجالسهم أم يرفعك الله عز وجل شانه في الملأ الأعلى؟ من يرفعه الله لا يبالي بالدنيا، لا يبالي بالدنيا، ولو ملكت الدنيا ووضعك الله الدنيا لن تبالي بك، فالدنيا جند من جنود الله. فرعون الذي اعتز بالدنيا أهلكته الدنيا، قارون اعتز بالدنيا أهلكته الدنيا، نمرود اعتز في الدنيا أهلكته الدنيا، أبو جهل أبو لهب اعتزوا في الدنيا أهلكتهم الدنيا، الدنيا جند من جنود الله. فإياك أن تنسلخ جنديا عن سيده، إياك. فكن مع الله تأتي الدنيا تحت قدمك، تأتي الدنيا تحت قدمك. وأما على الناس فالناس كموج البحر لا ضير. أكن ذليلا في عين الناس، عزيزا في عين الله. كونوا مع الله يكون الله معكم.